رايكم؟ J'espère تكونوا bien. La vidéo تاع اليوم راح تكون يعني درت challenge مع صاحبتي، ودرت يعني الالوان هي تخلطهم وانا رفدت اللون الاحمر. يعني اليوم وش راح ندير لكم؟ وصفة باللون الاحمر. فكرت بعد تفكير طويل وعميق، لقيت حاجة تكون حمراء. حبيت ندير spaghetti sauce tomate بصح ب les abats، يعني كبد تاع الدجاج. هنا انا راح نشارككم la sauce tomate برك، يعني مانيش راح نشارككم عادي، ما كاش لي ما يعرفش كيفاه يطيب هذا السباغيتي. وهذا مكان انا هنايا عندي بلي حيخلص الفيديو، هذا هو الجزء الاول. Mais دوكا نوريكم كيفاه انا شريت هذه المقله، يعني شريتها spécial للوصفات. دوكا انا حنوريكم كيفاه رايحة ندير في الجزء الثاني، كيفاه رايحة ندير la sauce tomate، ولازم تكون كبيرة وحمراء كيما درت challenge مع صاحبتي. استنوني في الجزء الثاني.